अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। قال الله تعالى وجعلنا من الماء كل شيء حي وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصدقة سقي الماء. قد تم افتتاح هذا البير سبيل الهدى العالمية لسقي الماء. إشراف دكتور محمد حماد أبو مصعب. بير ارتوازي كهربائي صدقة جارية من الحاج حسني إبراهيم الجبالي أبو حردان وزوجته الحاجة مقبولة صادق عثمان أبو حردان المرحوم بإذن الله صادق عثمان أبو حردان بواسطة دكتور محمود حافظ أبو حردان البلد الأردن بلد تنفيذ الهند. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأعذه من عذاب القبر. أشكر الله سبحانه وتعالى وأشكر المتبرين الكرام الذين يساعدون في فاعل خير. اللهم تقبل هذا العمل في ميزان حسناتهم. اللهم تقبل جهودهم مبارك وطال عمرهم ورفع درجاتهم ونفع بكم الأمة الإسلامية. آمين. تقبل يا رب العالمين. وصلى الله على النبي.